جوج الحوايج، خاص يكون عندك ال site واجد، ماشي تقول لي لا بغيت نصاوب ال site، حيت اخويا انا راه في ال consulting صافي تنبقى معاك في هذاك ال site. وكاينين الناس اللي تنشوف ليه ال site في ال consulting، في ال suivi تيقول لي لا بدلت ال site. راه بدلتي ال site، راه بدلتي ليا كلشي. انا راه ملي تنقول لك هذاك ال site صافي سير فيه، راه صافي تنبقى انا شاد معاك غير الارض. ملي تتبدل ليا ال site بحال تنبداو à zéro عاوتاني. ما تبدلش ال site اللي بعدا تنسوي فيه، ولا باقيش تجيو عندي مبدلين ال site. ال site اللي شفت معاك في الاول، راه ملي قلت لك OK راه ما قلتها لك اخويا حتى صافي OK. الناس اللي دازوا معايا من ال site عندهم عيان، كي كنشوفو تنقول له حبس المعلم، ن reporter لك بلا ما ندوزك دابا، غنضيع لك غير ال consulting ديالك. المهم ال site في ال IPTV و Skillshop، قرا في ال AdWords Skillshop. ما تقول لي شريت course في Coursera، حيت جاو عندي الناس شراو في ال Coursera وقالوا لي داكشي اللي لقينا تما ماشي هو اللي لقينا في Coursera. ما تشوف ليا في يوتيوب، حيت داكشي انا راه تنقول لكم ال feedback ديال الناس، ما انا راه ما كنتابعش داكشي. الناس اللي تاني شافوا في يوتيوب تيقول لك اخويا Skillshop داكشي تيقولوا فيه وماشي داكشي اللي لقينا في اليوتيوب. يعني سير قرا خويا من Skillshop، واللي ما قراش Skillshop غنتعذب انا وياه في السويفيات. انا راه ما عنديش مشكل نبقى معاك هنا حتى ال suivi 10، ما عنديش مشكل، انت مخلصني، المشكلة عندك انت. فلهذا اخويا سير قرا في Skillshop وسير صاوب site ومرحبا بك اخويا، غنتفاهم انا وياك ونعيشوا الحياة. ما كانوش هادو غتعذبني، حيت تنحس براسي كنضيع وقتي وغنحشم. انا تنرقع، ما غنقول لك سير فحالك، فهمتيني؟ غنقول لك سير فحالك. درت لكم هكا تفكرت واحد جوج الناس، ولكن هذوك صراحة ولاو تيدخلوا الفلوس، ولاو عا تيدوروا ليا، فهمتيني؟ كل ساعة واخد l'urgent، كل ساعة مدور ليا urgent. المهم هادو هما اللي وقع ليا. المهم يعني قلت لك اسيدي ما غادي نقول نبقى معاك انا حتى suivi 10، ما عنديش اشكال، راه المشكلة في رزقك هذاك اللي كيمشي. فلهذا الله يحفظك لكي تكون بداية جيدة جدا. والناس اللي معطلين الله يرحم باكم، راه دابا ال haute saison ما تعطلوش. جلس انت حتى لشهر 6، حتى حنا تنسدو الحانوت، عاد انت بغيتي تحل الحانوت وتخدم. BTP point shop. خلينا نشوف هادشي شنو هو ال site هذا.